نبداو بسم الله على بركة الله. شوفوا البنات، عندي الامام بطانه، ها درت لها la vaseline، la vaseline خفيفه، درت لها surfilage، كلش لازم تكون حاجة نظيفه. ها وخيطتها في الرقبه، شفتوا كيف فصلتها، كيما الفصاله كيما الخياطه، وخيطتها ورايحه ندير ال surpiqûre. دايما لازم نحفظكم في ال surpiqûre، تعودي تمشي وحدك تقولي ال surpiqûre تاع فيروز. لازم تحفظوا ذراع البنات. انا قلت لكم في دمي surpiqûre، هو اللي نخدم به، هو اللي خرج به الحاجة متحوفه وتعجب الناس. راح ندير surpiqûre هنا، بسم الله. شوف باه يخرج خدمة نظيفه، شعل شعيل. ها هامليكم البنات، شوفوا من داخل، شفتوا وحدها القطعة ترجع الرقبة لداخل. شوفوا كيف تخرج ال finition برا. عندي ظهر ثاني كيف كيف، ها ظهر كيف كيف. كاش اسهل من هذه القندوره؟ simple، يعني اي مبتدئة تقدر تخيطها. ها شوفوا الرقبة، الظهر مفتوح ثاني، مش راح نديرو فيه والو، راح نديرو ال galon غير في الامام. انا واش راح ندير؟ نحدد هذه، هاي بلا ما نحددها تموت وحدها. واش راح ندير؟ عندي هذا ال galon، اخي قلت لكم قصت لها الرقبة. ها دوكا راح نحكمو، هاو ما يتخيطش البنات، فيه السمسم. راح نحكمو بال pistolet باللصقه كما راكم تشوفوا. شوفوا القيس تاع الرقبة واش درت هنا، نفس القياس اللي قصته. ها واش راح ندير انا دروك؟ راح نخيط اولا الكتاف ومن بعد نحطها هذه، لاني ما نقدرش نخيطها، هاي ما تتخيطش déjà، جاية خشينه وفيها العدس سمسم. نخيط الكتاف ونرجع لكم نشوفوا كيف نلصقوا ال galon هذا. الكتاف يخي على بالكم عادي، نحط الظهر، هذا الظهر كما راكم تشوفوا. نحي السمسم هذا، عذبني السمسم هذا، القماشات اللي جاوني كثيرهم فيهم السمسم. نحي هذا ونرجع هنا. بعد ما نقيت السمسم بنات، راح نعتلكم حتى الكتاف، معليش هذه القندوره ما تديش الوقت ياسر. ها الكتاف تحطي هك، هذا الامام، وهذه القطعة كالعادة كما ديما نعتلكم نحطو فوقها، خيطو هاك اسمها البطان، والبطان فوق البطان باه تظهر الصورة جميلة جدا. انا راح ندير surfilage، شوفوا كيف تخرج، شفتوا كيف تخرج التحفة، وشوفوا الوجه. الخياطة الحقيقية الأصلية البنات اللي تشوفيها من برا وتشوفيها من الداخل، لازم من الداخل تعرفيها بلي متحوفة، تعرفيها بلي قندورة مخدومة متقونة. ها نزيد الجهة الأخرى ونرجع لكم نركبوا ال galon مع بعض. شوفوا البنات حددتها، هذا هو الشريط اللاصق. ها نشري بال rouleau انايا، تقدر تشري حتى بالمتر، 500 ولا 500 فرانك. راح ندير نحي قطعة، مش راح نعمرها كامل، ندير شوية برك بالقطعة، المهم تحكم لي، تحكم ما تطيرش البنات، والله ما تطير، ما نغسلها ما تطيرش. ها ندير هنا طريق والجهة الأخرى طريق. حبيت برك نشارككم تشوفوا معايا كيفاه نلصق. انا عطيت قداه مرة في دروس فاتت نعت لكم كيفاه نحكم باللصقه، شتا في ال manteau ولا في قندورة الدار ولا في حتى les décals. وهي تبرد وهي تلصق خلاص. ها شفتوا البنات هاي محكومة. زيد الجهة الاخرى، ها ندير لها اللصقه. تحكم ما تحركش، تصرفوا فيها كما نحبوا، من بعد نحطوا الكالا كما نحبوا. ها. نزيدو الظهر، هذا الظهر، نزيدو نحط عملو فيه. تحبي تخيطي خيطي الظهر على الامام، نقدر ندير اللصقه للامام وما نديرش للظهر. علاه البنات؟ الامام ندير له لصقه لاني حتى حنحط ال galon، وال galon متحوف ما نقدرش ندير خياطة تبان بشعة لتحت، mais ظهر نقدر نخيط، ندير خياطة هك، خياطة عادية تحكمي الظهر مليح. من حبيت ندير لصقه نحب نخيط ونخيط، ممكن يظهر لي ولا يخيط. هذه قندوره خليتها بالذمه هكا simple ما فيهاش خياطة، ما تحب تلبسها على الراسي، تحب مع العيد، مع خرجه، مع حفلة، سهره، كيما ظهرت لها. ها راح نكمل القندوره وحنا نقفلها. شوفوا البنات، هنا عندي حدود الرقبة، فتحه الرقبة، وهنا قالت لي حبسي، هنا قالت لي حبسي، يعني راح نقص وراني حاطه ال épingle. هذا القياس هي اللي محتاجاته، قست لها تاكدنا. شوفوا واش راح ندير، راح نقسم هذا العرف، بعد نقسم هك العرف هذا، نخليه داير هك باش يجي باهي. لازم فيها تخمام البنات. هذا راح نقصهم بالاكمام، هذا راح نديرو في الاكمام. نفصلهم على بعض. شوفوا ما احلاه، شكلي كما تحبي قلوبه هذا. راح نكملها. شوفوا كيفاه فتحت الرقبة، فتحتها بهذه الطريقة. هذا راح نقصهم نكملهم، ودروك راح نركب الصدر. ها بال pistolet نديرها تسخن. ونعدل مليح ونركز باه نبدا نلصق. نعدل مليح، شوفوا نزيد، لازم نزيد نفتح هنا، لازم نفتح باه يتبعني، باه ياخذ رايي هنا، باه نمشيه كيما نحب. دوك نمشيه كيما نحب، هاك فرح يمشي، فرح يمشي. ونبدا نلصق. شوفوا البنات، على بالكم باللي ما استعملتش هذه pistolet مسدس لاصق، لقيت فيها اللصقه اصلا. هذا ال galon فيه اللصقه وانا ما تولهتش والله، ما انتبهت. هذا دايرين له، ومن بعد تولهت حطيته كي جربت نحدو قبل من بالمكوات، قبل ما نعمل له، حبيت نعدلو بالمكوات باه يموت، لقيتو لصق. شوف فيه اللصقه، ها اللصقه تاعو، خاطر كاينين اللي قالوا لي تركبوا باللصقه بدون ما تستعملي لهم pistolet. من سنوات نشريو هذو ال galons اللي لصقوهم باللصقه نتاعهم spécial، l'alcool تاعهم. ها هنا شوفوا هاني لصقته بالمكوات. ها دوكا راح واش بقالي، شوف كيفاه خرج روعه. ها شوف كيفاه جا مع الرقبة. دوك شو بقالي راح ندير، راح نغلق الجوانب، هذه الجوانب، ومن بعد نكف هنا، نكف، وبعد نحط هذا هك، نحط الكانو هك. شوفوا كيفاه يخرج، دي تحفة. البنات قبل ما نخيط الجوانب، هذه الكانو اللي راكم تشوفوا فيه، مش غير حطيته باللصقه وخليته. شوفوا كيف حكمت point d'arrêt، هنا point d'arrêt، هنا point d'arrêt، هنا point d'arrêt، نزيد هنا حتى يركب. كون كش ما كاين هكا يتحل ولا يكون لاصق، نساعدوه مهما كان، نزيدو نعاونوه بالخياطه. ها شوفوا الخيط هذا الاحمر، هاني خيطت. شوفوا الخيط الاحمر هذا كون نقية. نعاود نقية شغل راكي تطرزي، ما نخليش لاصق هكاكا برك، ما كان نديرو حذرنا. حكمت point d'arrêt في كل ورق، في كل ورق. هذه الورقة العروق هنا، شوف نحكمهم. ها نقيو الخيط، نقية وبعد نخيط الجناب. شوفوا البنات واش عندي هنا. عندي هذو القطع اللي راح نديرهم الاكمام. شوفوا جايين ياسر، لانه هنا شوفوا هنا قبل درت لكم هذا الموديل البنات، راها كل فصاله تختلف على اختها، يعني كل حاجة عندها موديلها. شوفوها نفس الفصاله بصح كاينه فيها تفاصيل صغيرة تختلف، لانه لو قلت لكم الخياطة هذه او فن الخياطة هذا راه عالم. هنا قبل les modèles اللي درتهم لكم كيما نفس الفصاله هذه جاية هنا خط مستقيم، خط مستقيم، وحطيت ال galon كيما هك. درك عندي هنا راها خارج دائري، جاية هنا حردة الابط، هنا تحت الابط هنا مقوسة. التقويسه هذه ما نقدرش ندير نقوس، هذا ما نقدرش نقوس، وانا هو عندي جا فاضل يكفي. شوفوا هنا ما نقدرش نقوسو، هنا راح يجيها تحت الابط احرش، يدقها ما تحملش، لحمها حساس. واش راح ندير؟ نحكم غير المسافة هذه هنا، لا ما ندورش، راح نحكم المسافة هك هك. شوفوا دوبليها، وراح نزيد نقص منها شوي، نحكم هك وخط مستقيم. شوفوا الخط المستقيم وراه، وهنا تبقى على روح، هنا يجيها تحت الابط تاعها، تحت الذراع، تحت اليد، وهنا تجي خارجه شوية. المهم ما تقيسهاش هنا في اللحم، ما تكونش تتحسس بالقانو هذا، فيه الحجر وفيها حرشيه فيها. وش عندي هنا؟ واش راح ندير؟ الطول هذه مسافة ياسر، راح نحي قلب من هنا وين نحطه، نشوفوا وين نحطه. البنات عندي هذا القلب هذا، وراح نحط القلب، نزيد نحي قلب واحد اخر من هنا باه يكونوا قد قد، يكونوا متساويين. هادو لازم يكونوا متساويين. القلب هذاك شوفوا الفراغ اللي هنا تشوفوا فيه هذا الشكل، شوفوا قعد فارغ ما عنده حتى معنى، راح نحط فيه قلب. شوفوا ندير هك، نحي كامل، نحي القلب كيما راه ونحط، والا هك نحي هذه. شوف لازم نفكروا في الخياطة، نفكروا يكون عندنا تفكير. شوفوا القلب هنا لصقوا بالفابير بالمكوات، قلت لكم هذا ركبته بالمكوات، ومن بعد نحكموا بخياطه هنا اكيد باش نصحوه، يعني يكون لاصق مليح مليح. ها شوفوا القلب ما احلاه، جابت ناسق. هذا راح نخيطو. واش عندي دروكا؟ عندي نكف، ومن بعد نحط les appliques اللي وجدتهم. حبيت خيط على 1 سنتيم على 2، انتي حرة. هنا شوفوا البنات اللي موديلهم يشبهوا لبعضهم، هذو راني نخيط فيهم في هذو الايامات، بصح يختلفوا على بعضهم، كل موديل يختلف. قبل كان عندنا خط مستقيم، دروكا دائري. هذه واش راح نحط؟ حنحط الاصفر هك هنا بالمكوات. ها عندي القندوره الخضراء، راح ندير الطريقة واحدة اخرى، مش نفس الطريقة هذه. نخليه خط مستقيم. هنا ما نقيسوش، هنا ما نقيسش. ها شوفوا البنات، عندي la fente هنا درت لها شقه في الجناب. هي تحب شقه لانه قلنا القندوره droite مش évasée، وهنا مش راح نديروا ال pince اللي قلت لكم عليها، تجي غير في ال évasée لانه قماش droite، ما كانش العرض ياسر، كان غير عرض قليل. وهنا درت لها la fente هذه شقه 20 15 سنتيم. هنا هذو القلوب جاتني هذه ياسر في الكم، نقصت، ها نقصت هذو القلوبه، راح نحطهم هنا. شوف نحطهم هك، ها هنا نحطها، نحكمها بالمكوات ومن بعد نخيطها شوية، شوفها تخرج، ومن بعد نكف كف هنا على 2 سنتيم ولا 1 سنتيم كيما نحب. جاتها طويلة نقصلها، المهم الحدود اللي قياس اللي نحوسو عليه. دوك الشبقه لي هنا راني كملت القندوره هذه البنات. ان شاء الله كي نحطها لكم، ولو طولت شوية هذا الموديل نخيط فيه هو والقماش الاخضر اللي كيفه. حنخيط زوج قنادر، نحط لكم العرض فوق المانكا تشوفوه مع بعض. نحط لكم الفصاله وبعد الخياط. هذه راح تتركب هك، هذه ياسر عليها، هذه ياسر. ها normalement راني رصقتها قبل ما نقفل الجناب، mais معليش هكا برك نحطها ونشوف راح تخرج. كي تلبسها تبان غير هذه القطعة، وهذه الفتحة تاع الابره اللي تحت، فنقولوا حنايا بالدارجة الدقدوقه، تجي لداخل ما تبانش، وهذه اللي راح تبان برك. شوفوا البنات، هذه الرقبة هنا واش قلت لكم راح ندير، ما نخليهاش مقصوصة كيما هكا مقطعه، هاي تبان مقطعه. عندي هذو نقصتهم اللي راح نديرهم في الاكمام، هذو القلوب، شوف قلوب هذو. فراح ندير البنات، شوفوا ما عرف ندير قلب واحد، شوفوا كيف خرج. هي الرسمة جاية هك، وهذو العكس. شوف نقدر هذو اللي نقصتهم في تاع الاكمام نحط زوج قلوب. شوفوا واش كانت، شوفوا كيفاش زوج قلوب، شوفوا قلب واحد باهي ثاني باهي دايرة هك. انا راح ندير هكا ثاني. شوف هي الرسمة، شوفوا كي لاصقوا في بعضهم، ولات تبان d'origine، ولات تبان خالقه منها شغل مطروزه ماشينه. شوفي الورقات هذو، الورقات هذو دايرين هك، وهذه رجعت دايرة هك. شوف خرجت تهبل، ها ما شاء الله. ومن بعد نخيطها، نحكمها بالخياطه، نعدلها مليح، نلصقهم مليح في بعضها، نديرهم بالحديد. ها نلصقو. شوفوا البنات تبرد اللصقه، شوف فيه بالله، شفتوا المنظر رائع، خرجوا شغل مطروزين d'origine. عندي هنا كان درت لها وحده هنا، الشقة تاع تحت تاع اسفل القندوره، درت لها كعبه واحدة. وش راح نزيد؟ شوف كيف خرجت. راح نزيد مازالي غير الاكمام. دوكا البنات واش عندي، راح نلصقهم، نلصق les appliques هذو هنا في الكمام. ها راح نشوفوا ان شاء الله الخضراء تختلف هنا في الفصاله، الاخرى اللي حنفصلها تجي خط مستقيم. ها نحكم النصف هنا، مش حنعمرها كامل، قلت لكم الدورة هنا نحبس، نحط هذا في النصف. شوفوا نحطها في النصف، هنا النصف، نزيد نتاكد، نخدموا حاجة بعقلنا. هنا النصف مع الخياطة، ونحط شوفوا كيف نحكمها خط مستقيم. هنا خط مستقيم، مش راح ندورها جهة حرشه تحت الابط، ومن هنا نستفيدوا في خط مستقيم، لان هي نهار الاول محتاجته خط مستقيم. لو درنا قلنا خط مستقيم، زدنا نشرح لكم البنات مليح. لو درنا الخط مستقيم هك الفصاله راح يكتاف كيما حبت، mais عرض الصدر هنايا وعرض الاوراق راح يجيها ضيق، لانه الكتاف تختلف والصدر poitrine والخصر والاوراق يختلفوا. mais حنا اضطرينا نديرو هك هذه الفتحة هكا نرسموها ونديرو العرض اللي نحوسو عليه، وهنا نخليو الكتاف ناقصين كيما حبت. كيما درت هنايا نجي نزيد الجهة الثانية، نزيد نلصق الجهة الثانية، ومن بعد قلت لكم راح نخيطهم point d'arrêt هنا، point d'arrêt، point d'arrêt، نقطة توقف. راح نزيد ندير الظهر، ها بعد الحين تشوفوها ان شاء الله. ها نزيد نكمل الخضرة ونحطهم مع بعض. شوفوا البنات، هذا الموديل درته يختلف عن الاول. هي طلبت انه نعملوا لها الا رقبة، بعد ما قالت لي ديري لها اختها، ديري لها كيما انا، هي عيطت لها وقالت انا ما نحبش رقبة هذه هابطة حتى لتحت، حبتها رقبة فقط. ها حبتها رقبة و simple، ما تحبش فيها ال galon ياسر. واللي فضل واللي بقى من هذا اللي كنت راح نستعمله هنا زدتو هنا في الاكمام. شوفوا خرجت تحفة، حنحط على المانكا ان شاء الله وراح تعجبكم. وهذا البنات راه قياس grande taille، هذا القياس راه يلبس من 48 حتى 58، وهذا من 40 حتى 48، هذا قياس قلب. هاك تشوفوا فيها الحمراء، شوفوا فيها خرجت الله يبارك، تاع عروسه، تاع عرايس، تاع عيد، تاع حفلة، تاع سهره، تحوفه، تاع خرجه، تاع قعدة كما نقولوا حنا. ان شاء الله يا البنات تعجبكم، ونحطها لكم على المانكا وراح تبان روعه. واذا عجبكم الفيديو وعجبكم العرض ما تنساوش البنات، اللي ما اشتركش تشترك وتفعل الجرس ليصلك كل ما هو جديد وجميل. نورتوني، قناتي هي قناتكم البنات، هي مدرسة لكل وحدة محتاجة تتعلم وتتقدم في مجال الخياطة وإتقانها. واللي ما على بالهاش البنات بالصفحة أو ال groupe، يعني ما عندهاش علم بالصفحة تاعي وال groupe، ال groupe تاعي هو تعليم التفصيل والخياطة مع المحترفة فيروز، تتفضل تدخل مرحبا بها. وزيد شو راح نقول لكم البنات، ان شاء الله راح تشوفوا مني الكثير من خياطة منوعة. واسمحوا لي على الإطالة، وصحة سحوركم، رمضان كريم، استودعكم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في لقاء جديد وخياطة جديدة مع فيروز.